ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وأنتم نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب. क्या नाम है दिया आपका? गवाह मोहम्मद हुसैन बदल्ला साहब और मोहम्मद यूसुफ बद मोहम्मद हुसैन साहब गवाह बैठे हैं जी. ठीक है. सात मार्क 5. चलो जी. तमाम माँ बाप को वजह फरमाएं. गुलाम कादिर बद मोहम्मद हुसैन मैंने आपका निकाह हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत मुतारा के मुताबिक बवास्ते हलालियत